لكن let's make sentences. أنا آكل في الفطور بيض و... وخبز. ماذا تأكلين أنت يا إيمان في الفطور؟ آكل خبز مم. وبيض. مم. وتأكلين ماء. وأشرب ماء. وأشرب نعم، وأشرب. ماء. ممتازة يا إيمان. ماذا تأكلين يا توبة؟ أنا آكل خبز ومعه البيض. ممتازة. ماذا تأكلين هادية في غداء؟ أنا آكل خبز ومع بيض. في الغداء هادية. لانش. ماذا تأكلين في الغداء؟ مم. أنا آكل رز في الغداء مع رز مع مع سمك أو دجاج؟ دجاجة. أحسنتي، ممتازة. مع دجاجة. ماذا تأكل يا ريان؟ آكل رز مم. and رز के साथ رز and رز لحم. لحم. حسنا، تأكل رز مع لحم. هل تشربين شاي توبة؟ لا، أشرب شاي. إيمان، تشربين شاي؟ نعم، أنا أحب الشاي. متى تشربين شاي؟ في الفطور أو في الغداء أو في العشاء؟ في الفطور، في الغداء، في العشاء. أها، تشربين شاي 3 مرات. نعم. وأنت يا هادية متى تشربين شاي؟ But I do sometimes, not every time. Um, في العشاء. مم. تشربين شاي في العشاء. نعم. وأنت يا ريان هل تشرب شاي؟ هل تحب الشاي؟ لا، أنا لا أحب